في البدء كان المرسى، ثم الإبحار على صفحة نهر النيل الخالد، حيث عبق التاريخ يعانق حيوية تلك الطبيعة الساحرة. هنا بين جزر هيصة وفيلة وعواض وبيجا وغيرهم، في قلب النوبة النابض، جئنا لنشاهد الطيور. فهذه عائلة من البط الزرقاوي تافت الدك، وهذا بلش أرجواني بيربل هيرون، وهذان من فصيلة النورس أسود الرأس بلاك هيدد جال. صياد السمك الأبقع أيضا يرابط هنا بايت كينج فيشر، وهذا بلشون رمادي شامخ جراي هيرون. وهؤلاء مجموعة من البلشون الأبيض الصغير ليتل إجريد جاءت معا للمبيت. هذه الأشجار هي محل إقامة البلشون وأبي منجل اللامع جلوسي آيبس. وبمبيت هؤلاء الطيور انتهت رحلتنا القصيرة في مشاهدة هذه الكائنات الجميلة. شكر خاص لأسوان نيتشر لتنظيم مثل هذه الرحلات الممتعة. الإعداد والتعليق والتصوير إسماعيل خليفة.